هل تعلم كم تمثل الضرائب من دخلك السنوي؟ لماذا ندفع الضرائب؟ وكيف تتصرف الحكومات في كل هذه المبالغ؟ هل تخضع الشركات للجباية بنفس القدر؟ لماذا تختلف نسب الضريبة من بلد لآخر ومن فئة لأخرى؟ من يدفع أكثر، الأغنياء أم الفئة المتوسطة الدخل؟ ما هو التهرب الضريبي وكيف يمكن مقاومته؟ تابعونا في برنامج الجباية ببساطة، مجلة تتابع آخر أخبار الجباية في المنطقة والعالم. نبسط المفاهيم ونحلل بعمق ونستمع لآراء الخبراء. الجباية ببساطة، مجلة جبائية من أجل عدالة جبائية. مرحبا، أهلا بكم في هذا العدد الجديد من الجباية ببساطة، العدد 19 يقدمه لكم وليد بن رحومة من استوديوهات إكسبرس FM بتونس. تخرجه رانيا منصور، يعده أسامة دياب، وتنتجه شبكة العدالة الجبائية تاكس جاستس نتورك. الجباية ببساطة. تتابعون في هذا العدد بعد قليل. الليبرا هيبقى عملة رقمية هتنشئها فيسبوك في النص الأول من 2020 وتطلقها كمان في النص الأول من 2020، أو على الأقل هي دي الخطة لحد دلوقتي. المشروع ده هيسمح بإرسال الأموال عبر تطبيقات زي ماسنجر وواتساب اللي بتملكها فيسبوك بالفعل برسوم منخفضة جدا، أقل من الرسوم اللي بتتقاضاها البنوك وشركات تحويل الأموال الأخرى. فيسبوك بتقول إن الدافع بتاعها الرئيسي لتطوير العملة الرقمية هو تقديمها كخدمة للمواطنين في الدول اللي مستوى الوصول للخدمات البنكية فيها قليل جدا. ده كمان هيخلي فيسبوك بمثابة أكبر بنك في العالم، وحتى مش هتبقى مبالغة لو قلنا أكبر بنك مركزي في العالم. لكن الشيء المثير للسخرية يا وليد هو أن الدول اللي بتستهدفها العملة اللي زي ما قلنا هي الدول ما يسمى بالعالم النامي والدول الموجودة في منطقتنا لحد دلوقتي مش جزء من الحوار أبدا، والحوارات كلها بتتم في الولايات المتحدة على أساس أن دي شركات أمريكية وبين مجموعة الدول السبعة. ان في مخاوف ان فيسبوك او على الاقل تحالف ليبرا اسوسيشن انه يتحول لانه يبقى فعليا البنك المركزي للعالم، مش بس بيتحكم في الجوانب النقديه لحياه مليارات البشر، لكن كمان بيحتفظ بسجلات لكل التحويلات والعمليات اللي بتتم، عمليات تحويل الاموال اللي بتتم. وده بياخدنا لتخوف تاني ان ده هيسهل عمليات التهرب الضريبي، لانه كمان مرتبط بتخوفات ليها علاقه مسألة هل الدول هتبقى عندها البيانات بتاع تحويل الأموال دي ولا لأ؟ لأن زي ما أنت عارف يا وليد دلوقتي النظام الضريبي على مستوى العالم كله بيتحول للتبادل التلقائي للمعلومات الضريبية، فده كمان عامل مخاوف إن البيانات تحويل الأموال ممكن يتم استخدامها من أطراف ثالثة لأغراض سياسية أو تجارية أو حتى لأغراض استخباراتية. الجارديان علقت على الموضوع ده عن طريق تشبيهها لفيسبوك بشركة شرق الهند البريطانية اللي استعمرت الهند وحكمتها بشكل مباشر لعشرات السنين، وبتقول تقريبا ان هي اول شركة من ساعتها تحاول تقوم بمهام الدولة بشكل مباشر. الجباية ببساطة، مجلة جبائية من اجل عدالة جبائية. ننطلق في عددنا هذا من أخبارنا المتفرقة والتي نستهلها من فرنسا التي وافقت في منتصف شهر يوليو تموز على فرض ضريبة على الخدمات الرقمية بموجب 3% على المبيعات المحققة في فرنسا لشركات التكنولوجيا متعددة الجنسيات مثل جوجل وفيسبوك. ومن المقرر أن تطبق الضريبة على أي شركة تعمل في مجال الخدمات الرقمية تزيد إيراداتها عن 750 مليون يورو، يحقق منها 25 مليون يورو على الأقل في فرنسا. سيتم تطبيق الضريبة الجديدة بأثر رجعي من أوائل عام 19 و2000، ومن المتوقع أن تصل حصيلتها إلى حوالي 400 مليون يورو هذا العام. جاءت هذه الضريبة بعد مقاومة طويلة من الولايات المتحدة التي هددت باتخاذ إجراءات معادية ضد فرنسا في حال تم تمرير الضريبة. وتعتبر إدارة ترامب أن الضريبة المستجدة تستهدف شركات التكنولوجيا الأمريكية بشكل غير عادل. وأعلنت حكومة الولايات المتحدة أنها ستقوم باستهداف النبيذ الفرنسي بتعريفات جمركية انتقامية ردا على ضريبة الخدمات الرقمية، بالرغم من أن ضريبة الخدمات الرقمية الفرنسية لا تستهدف جنسية محددة من الشركات. جدير بالذكر أن ترامب شن في وقت سابق حربا تجارية ضد الصين، ويبدو أنه ينوي التوسع في تلك الحرب لتشمل دول أوروبية وربما الاتحاد الأوروبي ككل. بررت الحكومة الفرنسية قرارها بأن شركات التكنولوجيا التي يقع مقرها الرئيسي خارج البلاد تدفع ضرائب ضئيلة
أو معدومة على أرباحها في فرنسا. يذكر أن عدة تحقيقات أثبتت أن الشركات المسماة بجافا اختصارا لجوجل، أمازون، فيسبوك وأبل هي أكبر الشركات الأمريكية العاملة في حقل التكنولوجيا، تورطت في التجنب الضريبي الحاد في السنوات الأخيرة بشكل أدى إلى دفعها مبالغ منخفضة جدا من الضريبة في البلدان التي تحقق فيها أرباح، بالرغم من تحقيقها لإيرادات بعشرات المليارات من الدولارات. الجباية ببساطة إلى مصر، حيث أقرت الحكومة المصرية في بداية شهر يوليو تموز زيادة جديدة في أسعار المحروقات بنسبة تراوحت بين 16 و30%، وهي الزيادة السنوية التي تأتي ضمن برنامج التقشف الاقتصادي التي تشهده مصر حاليا. وتنتهج الحكومة سياسة لتخفيض دعم الوقود منذ 3 سنوات كجزء من برنامج قرض صندوق النقد الدولي الذي بدأ في نوفمبر تشرين الثاني 16 و2000. وفي آخر 5 سنوات رفعت الحكومة المصرية أسعار الوقود والكهرباء 5 مرات، جاءت أغلبها بعد بدء برنامج الإصلاح الاقتصادي. واتخذت مصر بموجب بنود الاتفاق مع صندوق النقد إجراءات صارمة تركت فئات عريضة من المصريين، خاصة منهم المفقرين والطبقة الوسطى، تحت ضغوط اقتصادية متزايدة. ومن أهم تلك الإجراءات كان تطبيق ضريبة القيمة المضافة وتعويم الجنيه المصري ورفع الدعم الحكومي للطاقة، وهي الوصفة التقشفية التقليدية لصندوق النقد الدولي، والتي أدت في مصر لزيادة معدلات الفقر بشكل مضطرد، كما أظهرت بيانات الدخل والإنفاق الصادرة حديثا في مصر. الجباية ببساطة. أخبارنا المتفرقة تعود بنا إلى الولايات المتحدة، حيث حث عدد من أبرز الأثرياء مرشحي سباق الانتخابات الرئاسية المقررة في سنة 20 و2000 على فرض ضريبة ثروات على فاحش الثراء لتعزيز المساواة ومكافحة التغيير المناخي، وذلك في خطاب مفتوح موجه إلى المرشحين. وقال الموقعون على الخطاب أن هناك مسؤولية أخلاقية واقتصادية ملقاة على عاتق الولايات المتحدة تدفع بها في اتجاه فرض المزيد من الضرائب على ثرواتنا على حد تعبيرهم. ومن أبرز من وقع على الخطاب المفتوح جورج سوروس، والشريك المؤسس في فيسبوك كريس هيوز، ومولي مونجر ابنة الملياردير شارلي مونجر. وأكدت هذه المجموعة الموقعة على الخطاب أنها لا تنتمي إلى أي حزب ولا تدعم أي مرشح. وأشار الخطاب أنه قد تساعد ضريبة الثروات على التصدي للتغيير المناخي وتحسين أداء الاقتصاد، كما يمكن أن تخلق فرصا جديدة وتعزز الحريات الديمقراطية وتحقق صالح جمهوريتنا على حد تعبير الموقعين. الجباية ببساطة. إلى موريشيوس الآن، حيث تم الكشف في شهر يوليو تموز على حوالي 200,000 وثيقة مسربة تخص مكتب كونرز ديلان بيرمان الأوفشور للمحاماة في حملة عرفت إعلاميا باسم تسريبات موريشيوس أو موريشيوس ليكس. تلقي تلك الوثائق الضوء على الحيل التي تنتهجها الشركات العملاقة لتجنب دفع الضرائب على الأرباح المكتسبة في بعض أفقر دول العالم. تم إرسال الوثائق بشكل سري إلى الاتحاد الدولي للصحفيين الاستقصائيين ICIJ، ومشاركتها مع العديد من وسائل الإعلام في جميع أنحاء العالم. ومن تلك الوثائق دليل أعدته شركة كونرز ديل أند بيرمان ومقرها برمودا لمساعدة أي كيان يفكر في خطة لتجنب الضرائب باستخدام دولة موريشيوس الصغيرة الواقعة في المحيط الهندي. الدليل الذي قدم في صيغة عرض باوربوينت بعنوان نبذة عن موريشيوس كمركز أوفشور مالي يساعد الراغبين في التجنب الضريبي القانوني باستخدام موريشيوس من خلال شرح التعقيدات القانونية لهياكل الشركات في تلك الجزيرة الصغيرة. ومن ضمن مميزات الجزيرة التي ذكرها العرض الحصول على معدل ضريبي فعلي لا يتخطى 3% بسبب العديد من اتفاقيات منع الازدواج الضريبي التي تستخدم عادة من أجل التجنب الضريبي، وأيضا المتطلبات السهلة لإقامة هيكل للتجنب الضريبي مع ميزة عدم وجود ضريبة على الأرباح الرأسمالية أو ضريبة مستقطعة في الغالبية العظمى من الأحوال. الجباية ببساطة. بعد قليل نتحدث عن العملة الرقمية الجديدة عملة فيسبوك ليبرا مع أسامة دياب. تابعونا. الجباية ببساطة، مجلة جبائية من أجل عدالة جبائية. مرحبا بكم في هذا الجزء الثاني من الجباية ببساطة. شهد العالم في السنوات العشر الأخيرة ولادة العملات الرقمية، عملات أثارت جدلا شديدا خاصة بتغيير سريع في قيمتها واستخدامها ولو جزئيا في أنشطة معادية للقوانين منها تبييض الأموال. العالم شهد كذلك في الأشهر الأخيرة إعلان فيسبوك عملة جديدة هي الليبرا،
عن هذه العملة وأهم استخداماتها والفرق بينها وباقي العملات الرقمية الأخرى مثل البيتكوين يحدثنا أسامة دياب الباحث في المبادرة المصرية للحقوق الشخصية. أهلا بك أسامة، ما هو ليبرا عملة فيسبوك الجديدة؟ مساء الخير يا وليد. الليبرا هيبقى عملة رقمية هتنشئها فيسبوك في النص الأول من 2020 وتطلقها كمان في النص الأول من 2020 أو على الأقل هي دي الخطة لحد دلوقتي. المشروع ده هيسمح بإرسال الأموال عبر تطبيقات زي ماسنجر وواتساب اللي بتملكها فيسبوك بالفعل برسوم منخفضة جدا، أقل من الرسوم اللي بتتقاضاها البنوك وشركات تحويل الأموال الأخرى. المفروض إن ده هيسهل بشدة عملية تحويل الأموال مقارنة بالطرق المتاحة حاليا، خاصة لمليارات البشر اللي ما عندهمش حساب بنكي بس ممكن يكون عندهم هاتف محمول عليه انترنت وتطبيقات المرتبطة بفيسبوك. فبالشكل ده تقريبا فيسبوك ليبرا هيأدي نفس الوظائف اللي بيأديها الحساب البنكي، من حيث ان هيبقى فيه محفظة. المحفظة دي هيبقى فيها رصيد من عملات الليبرا، ويقدر صاحب المحفظة ان هو يستقبل او يرسل من تليفونه عملات الليبرا لأي حد تاني في العالم بيستخدم نفس التطبيقات وعنده هاتف محمول. هيحكم ليبرا كيان اسمه ليبرا اسوسيشن، هيضم في عضويته حوالي 28 شركة ومنظمة غير حكومية. اغلب الشركات دي هي شركات خدمات رقمية وشركات اتصالات زي اوبر واي باي وفودافون وسبوتيفاي وفيسبوك نفسها، طبعا شركة فيزا لكروت الائتمان وشوية بنوك استثمار وعدد قليل جدا من المنظمات غير الحكومية. ليبرا هتبقى عملة كريبتو بس مش هيبقى متاح تعدينها لأي شخص. انت عارف يا وليد ان عملة بيتكوين مثلا نظريا على الأقل أي حد عنده جهاز كمبيوتر ووصلة انترنت يقدر يعدن عملات بيتكوين، وطبعا عملات كريبتو تانية كتير بتشتغل تقريبا بنفس الطريقة. والتعدين هنا طبعا بمعنى إصدار أو إنتاج العملات. ده في عدد كبير من عملات الكريبتو بيبقى متاح بشكل لا مركزي لأي حد عنده وصول للشبكة عن طريق جهاز كمبيوتر ووصلة انترنت. ده مش هيبقى متاح في فيسبوك ليبرا، لأن الجهة الوحيدة اللي هيبقى عندها الحق في إنتاج وإصدار العملات هتبقى هي ليبرا اسوسيشن نفسها. وبسبب التحكم المركزي، ويعني واحد من أهداف التحكم المركزي ده هو إن يبقى سعر صرف الليبرا نفسها، العملة نفسها، ثابت ومستقر. لأن الليبرا اسوسيشن في الحالة دي هتتحكم في المعروض النقدي من الليبرا، بحيث ان لو سعرها مثلا زاد جدا، طلب عليها زاد جدا، فساعتها تقدر تزود من المعروض من الليبرا. وفي نفس الوقت لو سعرها أقل أو الطلب عليها أقل تقدر تخلق هي طلب صناعي عن طريق إعادة شراء عدد من العملات. ودي تقريبا نفس الفلسفة والطريقة يا وليد اللي بتشتغل بيها البنوك المركزية، إن لما الطلب على العملة بيزيد البنك المركزي بيضخ عملات جديدة في السوق، ولما الطلب بيقل البنك المركزي بيبقى عنده القدرة دايما إن هو يخلق طلب اصطناعي على العملة، وده بهدف إن سعر الصرف بتاع العملة ما يتحركش بشكل عنيف. فمن منظور ما نقدر نقول إن ليبرا اسوسيشن هتشتغل كأنها البنك المركزي بتاع فيسبوك ليبرا، بس طبعا المختلف المرة دي ان هو هيبقى بنك مركزي عالمي بيتحكم وبيدير عملة عالمية برضو، مش عملة وطنية زي ما هو الحال في العملات التقليدية والبنوك المركزية الموجودة حاليا في عالمنا. طيب أسامة، ما هي الأسواق المستهدفة بهذه العملة؟ بالنسبة للأسواق والفئات المستهدفة، فيسبوك بتقول ان الدافع بتاعها الرئيسي لتطوير العملة الرقمية هو تقديمها كخدمة للمواطنين في الدول اللي مستوى وصول الخدمات البنكية فيها قليل جدا. وبتقول ان في اماكن كتير في العالم في مئات الملايين من البشر عندهم وصول لخدمات الانترنت عن طريق امتلاك هاتف محمول قد لا يزيد سعره عن $40، بس الناس دي ما عندهاش حسابات بنكية. فده غالبا هيبقى نوع العميل المستهدف، والنموذج ده منتشر جدا في الهند بس كمان في افريقيا ودول اسيويه اخرى وفي منطقتنا العربيه كمان. الورقه البيضاء اللي اطلقتها فيسبوك لشرح مشروع ليبرا بتقول ان جزء كبير من فلوس العماله بيروح في مصاريف التحويل المرتفعه جدا. زي ما انت عارف يا وليد، الناس العمال اللي بيشتغلوا في اعمال يدويه بعيد عن موطنها الاصلي عاده بيبقى اجرها منخفض جدا، وفي نفس الوقت ما بيبقاش عندها حسابات بنكية، وفي نفس الوقت بيبقى عندها الحاجة لإرسال الأموال لأسرهم في موطنهم الأصلي.
فبسبب عدم وصولهم، يعني بسبب ان هم ما عندهمش حسابات بنكيه، فعاده الفئه دي من العماله بتعتمد على شركات تحويل الاموال، وبتبقى رسوم الشركات دي عاده بتبقى مرتفعه جدا، في حين ان اجور العمال نفسهم بتبقى منخفضه. ففيسبوك بتقول ان هي هتوفر خدمه سهله جدا، يعني سهله وفوريه وفي نفس الوقت برسوم منخفضه، ويقدر اي حد عنده تليفون محمول ان هو يستفيد منها، ومش بالضرورة يكون أجره مرتفع أو عنده وصول للخدمات البنكية المختلفة. فباختصار يا وليد، الأسواق المستهدفة هتبقى هي دول ما يسمى بالعالم النامي، اللي بيبقى فيها الوصول للخدمات البنكية منخفض جدا، وفي نفس الوقت الدول الأغنى اللي بيبقى فيها نسبة عالية جدا من الهجرة، زي دول الخليج على سبيل المثال، بيبقى فيها نسبة عالية جدا من العمالة المهاجرة اللي بتحتاج بشكل مستمر تبعت فلوس لأهلها في الموطن الأصلي. فنقدر نقول باختصار إن هي دول زي الهند، زي الدول الأفريقية، زي دول الخليج اللي بتعتمد بشكل أساسي على العمالة الأجنبية. تحدث الكثيرون عن النتائج المرتقبة لهذه العملة حين دخولها حيز التطبيق. ما هي النتائج المترتبة عن هذا المشروع أسامة؟ طبعا بالنسبة للنتائج اللي هتترتب على المشروع ده، فهي طبعا نتائج ضخمة ومهمة. أولا مثلا المشروع ده هيدي قوة كبيرة جدا لفيسبوك، فبالإضافة لكون فيسبوك أهم وأكبر موقع للتواصل الاجتماعي، في أكتر من 2.5 مليار مستخدم، فده كمان هيخلي فيسبوك بمثابة أكبر بنك في العالم، وحتى مش هتبقى مبالغة لو قلنا أكبر بنك مركزي في العالم. بس المشكلة إن عكس البنوك المركزية اللي موجودة حاليا واللي بتبقى مرتبطة بحدود الدولة الوطنية وبتبقى حكومية وخاضعة للمساءلة السياسية حتى ولو نظريا، فبنك فيسبوك المركزي اللي هو هيبقى عبارة عن حاجة اسمها ليبرا اسوسيشن، وهيكون مقرها في جنيف في سويسرا، هيكون بيتحكم فيه بشكل شبه كامل شركات خاصة عملاقة ومتعددة الجنسيات، زي ما قلنا شركات زي فيسبوك نفسها وإي باي وأوبر وفيزا. وكمان البنك المركزي اللي هو اسمه ليبرا اسوسيشن هيبقى ليه قوة وتأثير متخطي لحدود الدولة الوطنية وممتد عالميا. طبعا من منظور الحوكمة، القوة المهولة دي والتحكم في البيانات الهائلة لما تكون في ايد شركات خاصة مش مؤسسات رسمية سياسية، فده بيشكل مصدر كبير للقلق. وحاليا الكونجرس الامريكي بيستجوب المدير المسؤول عن المشروع في فيسبوك، واجتماع وزراء مالية مجموعة ال7 في شهر يوليو كمان خصصوا مساحة كبيرة للمشروع، وأبدوا عن يعني قلقهم وتخوفهم من إطلاق العملة الرقمية. لكن الشيء المثير للسخرية يا وليد هو أن الدول اللي بتستهدفها العملة، اللي زي ما قلنا هي الدول ما يسمى بالعالم النامي والدول الموجودة في منطقتنا، لحد دلوقتي مش جزء من الحوار أبدا. والحوارات كلها بتتم في الولايات المتحدة على أساس أن دي شركات أمريكية وبين مجموعة الدول ال7 بس. يعني لما الحوار بيتم في إطار تقليدي بتاع مؤسسات الدولة الوطنية زي الكونجرس الأمريكي، بالرغم من أن المشروع عالمي وبالأساس هيمس ما يسمى بدول العالم النامي، لكن للأسف لحد دلوقتي هي مش جزء من الحوار بأي شكل من الأشكال. أسامة دياب، هل تصح المقارنة بين ليبرا وعملات الكريبتو الأخرى مثل البيتكوين مثلا؟ الحقيقة يا وليد، بالرغم من انهم الاثنين اسمهم عملات رقمية او عملات كريبتو، الا ان الفرق بينهم كبير جدا. الفرق الاول ان البيتكوين بيعتمد على عملية غير مركزية لخلق العملات، وكمان البيتكوين مش مدعم بأي أصول حقيقية، وده بيخلي التحكم في المعروض وبالتالي التحكم في السعر صعب جدا، وبيخضع السعر بشكل كامل لتقلبات العرض والطلب. في حين ان الليبرا هتبقى مدعومه بسلم الاصول الامنه زي الوصيه والاوراق الماليه الحكوميه قصيره الاجل، والاوراق الماليه الحكوميه دي هتبقى صادره عن حكومات مستقره باحتماليه صغيره جدا للافلاس. وهدف فيسبوك في ان هي تعمل ده ان هي تخلق حاله من الثقه في العمله بعد حاله عدم الثقه اللي انتابت قطاعات كبيره جدا من العملات الرقميه بسبب اللي حصل في البيتكوين من تذبذب كبير جدا في اسعاره. البيتكوين عشان الطريقه اللامركزيه دي، وعشان ما فيش اصول كانت بتدعمه، وعشان ما فيش تحكم مركزي في المعروض النقدي، كانت أسعاره بتتقلب بشكل عنيف جدا، فده كان بيحول دون استخدامها كمخزن
فعال للقيمة زي الذهب أو العقارات مثلا، أو استخدامها كوسيط للتبادل التجاري زي الفلوس الورقية. لحد دلوقتي استخدام بيتكوين كان محدود جدا للبيع والشراء، يعني نادرا جدا لما حد بيستخدم بيتكوين بهدف شراء سلعة، وكان دوره الحقيقة بيقتصر على المضاربة إلى حد كبير جدا ومحاولة كسب مبالغ خيالية في زمن قياسي في حاجة أشبه منها بالقمار من الاستثمار أو من حفظ القيمة أو تسهيل التبادل التجاري، اللي هي كلها الوظائف اللي بتقوم بيها العملات التقليدية، اللي هي بتسهل من عملية التبادل التجاري وبتسهل من عملية حفظ القيمة، وكمان ممكن تستخدم للاستثمار لو كان سعر العملة مستقر وعليها فايدة معقولة. الليبرا على العكس من ده هتكون محكومة، العرض وطلب فيها محكوم، هتكون مدعومة بحزمة من الأصول بتتغير وفقا للمعروض من العملة، والعملة نفسها تبقى مرتبطة بسلة من العملات الورقية زي الدولار وزي اليورو. طيب أسامة، ننهي بالمخاوف من هذا المشروع المثير للجدل. المخاوف كتير جدا يا وليد من المشروع، بس خلينا كده نتطرق لأهم يعني المخاوف. أولها إن في مخاوف إن فيسبوك أو على الأقل تحالف ليبرا أسوسيشن انه يتحول لانه يبقى فعليا البنك المركزي للعالم، مش بس بيتحكم في الجوانب النقديه لحياه مليارات البشر، لكن كمان بيحتفظ بسجلات لكل التحويلات والعمليات اللي بتتم، عمليات تحويل الاموال اللي بتتم. وده بياخدنا لتخوف تاني ان ده هيسهل عمليات التهرب الضريبي، لانه كمان مرتبط بتخوفات ليها علاقه بمساله هل الدول هتبقى عندها البيانات بتاع تحويل الاموال دي ولا لا، لان زي ما انت عارف يا وليد دلوقتي النظام الضريبي على مستوى العالم كله بيتحول للتبادل التلقائي للمعلومات الضريبيه بين الدول، بمعنى ان الدول هيبقى من حقها تستقبل البيانات المصرفيه لمواطنيها في اي حته في العالم. فعلى سبيل المثال دلوقتي لو في اتفاق للتبادل التلقائي للمعلومات الضريبية بين الولايات المتحدة الأمريكية وما بين سويسرا، فده معناه ان الولايات المتحدة الأمريكية تقدر تشوف البيانات المالية لمواطنيها في سويسرا والعكس بالعكس. مدى إتاحة ده في مشروع فيسبوك ليبرا، وهل فيسبوك هتخش ضمن منظومة التبادل التلقائي للمعلومات الضريبية ولا لأ، ده لسه مش واضح. من أهم الجوانب التنظيمية اللي لسه مش واضحة. كمان بعد الأزمة بتاعت كامبريدج أناليتيكا اللي ثبت فيها أن شركة كامبريدج أناليتيكا البريطانية استولت على بيانات الملايين من مستخدمي فيسبوك من أجل أغراض الدعاية السياسية، فده كمان عامل مخاوف إن البيانات تحويل الأموال ممكن يتم استخدامها من أطراف ثالثة لأغراض سياسية أو تجارية أو حتى لأغراض استخباراتية. في سيناتور أمريكي منتمي للحزب الديمقراطي اسمه شارد براون قال إن فيسبوك يعني بتظهر مع كل فضيحة إن هو مش ممكن الوثوق فيها، ولازم إن احنا نتعامل معاها كشركة سعية للربح، يعني مش من المفترض إن هي تقوم بمهام دول، لأن مسألة تنظيم الأموال والوظائف البنك المركزي أو وظائف البنوك المركزية دي مفروض من مهام الدول مش من مهام الشركات. في مسألة تعامل فيسبوك على إنه دولة، الجارديان علقت على الموضوع ده عن طريق تشبيهها لفيسبوك بشركة شرق الهند البريطانية اللي استعمرت الهند وحكمتها بشكل مباشر لعشرات السنين، وبتقول تقريبا ان هي اول شركة من ساعتها تحاول تقوم بمهام الدولة بشكل مباشر. يعني اول شركة من ساعة شركة شرق الهند البريطانية بتحاول تقوم بمهام الدولة بشكل مباشر. كل دي مخاوف مرتبطة بفكرة ان عندنا شركة سعية للربح الحقيقة بتقوم بمهام دول، فقوة الشركات الحقيقة دلوقتي يعني بتتخطى قوة الدول حتى في الأمور اللي كانت من المهام الأصيلة للدول لحد وقت قريب جدا زي إنتاج العملة وإدارة العملة والسياسات النقدية. كمان من المخاوف الرئيسية اللي ليها علاقة بليبرا هو ان فيسبوك بتدعي ان ليبرا اسوسيشن هتشتغل كمنظمة غير هادفة للربح على حد زعم فيسبوك، في حين ان الفوائد اللي هتطلع من الاصول اللي بتدعم العملة هتتوزع في شكل ارباح على اعضاء الاتحاد. فمن ناحية ليبرا اسوسيشن هتبقى مسجلة قانونيا كمنظمة غير هادفة للربح، لكن في نفس الوقت الحقيقة اعضائها هيكونوا بيحققوا ارباح من فوائد الاصول الداعمة لعملة ليبرا نفسها. فده تناقض كبير جدا، مش عارف لحد دلوقتي برضو مش واضح هيتم التعامل معاه قانونيا ازاي، وهل ليبرا اسوسيشن هتسجل كشركة ولا هتسجل كمنظمة غير هادفة للربح، ولو هتسجل كمنظمة غير هادفة للربح هيبقى ايه مصير ارباح الاصول اللي بتملكها المنظمة.
الباحث في المبادرة المصرية للحقوق الشخصية أسامة دياب، شكرا لك على كل هذه الإيضاحات. بهذا نكون قد وصلنا لنهاية هذه الحلقة 19 من الجباية ببساطة، حلقة أخرجتها من استوديوهات إكسبريس FM في تونس رانيا منصور، أعدها أسامة دياب، وأنتجتها شبكة العدالة الجبائية تاكس جاستس نتورك. وليد برحومة أقدم لكم تحياتي وأقول لكم إلى لقاء قريب. تابعونا في برنامج الجباية ببساطة، مجلة تتابع آخر أخبار الجباية في المنطقة والعالم. نبسط المفاهيم ونحلل بعمق ونستمع لآراء الخبراء. الجباية ببساطة، مجلة جبائية من أجل عدالة جبائية.